Décomposition en facteur premier, avec 6248, c'est moi la jauge. Alors il y a 624, c'est moi la jauge. Je connais 312, c'est moi la jauge. Il y a 156, et c'est moi la jauge. Alors 125 128 اسمها هي جوج نو 150 هي 150 دونك 79 زائد 3 هي 78 70 70 16 136 قسموها هي على جوج عطاني 35 و 4 39 60 18 هذه تقسم على 3 كتقسم على 3 هي 13 1 7. C'est bon, il est. Donc, finalement, 1248, 2 puissance 5, fois 3, fois 13. Je vous ferai 820. 820 divisé par 2. Je vais dire décomposition facteur premier. C'est 410 par 2, 205. هنا ما كتقسمش على جوج، ما كتقسمش على 3، ما كتقسمش على 4، كتقسم على 5. الا قسمتي على 5 200 لا قسمنا على 5 عطاك 40 41 واش كتقدر القسمه على شي عدد دونك 41 شوف جربوا الشباب شوفوا 41 واش كتقسم على شي عدد ولا هي بخيمه 41 11 16 20 7 40 نومبر بخيم متأكد 40 نومبر بخيم متأكد bien sûr 40 نومبر بخيم انا بعد نصيفط لكم ليست ديال النومبر بروميي باش تكون عندكم تعقلوا على خصكم تكونوا حافظين من 1 حتى 100 اللي النومبر بروميي من 1 ل 100 خصكم هذا حافظين دونك 1 دونك هنايا 28 سي 2 كاري فوا 5 فوا 41 الوغ كيفاش كنجبد البي جي سي كيفاش كنجبد هو لو برودوي دي فاكتور كومان التي هذا PGCP ou le produit des facteurs communs sur les facteurs communs هنا كاين جوج ياك وكناخذ la plus petite puissance هنا 5 هنا 2 donc voilà 4 هو القاسم المشترك الأكبر بيناتهم سي بون هذه الطريقة ديال PGC نمشيو نشوفو PPCM الشباب PPCM PPCM ou le plus petit commun multiple. Le plus petit commun multiple. Ça va? Alors, bien sûr, donc, 13 خاص كون قلنا الشباب عندي هنايا الشباب درنا ديكومبوزيسيون دابا بهاد الطريقه غنمشيو نديرو بي سي ام شنو هو بي سي ام ناخذ نفس لي زيكزامبل شنو هو لا ديفينيسيون ديالو نوطاسيون ديالو غناخذ ا بي دي زيليمون relative le PPCM de A et B ها الكريتير ديالو هي هادي نديرو اكزامبل ناخذ نفس الاكزامبل هنايا 21 اكزامبل 21 و7 alors 21 7 الشباب شنو هو le plus petit commun multiple ديالهم المشترك alors شنو هو الملتيبل ديال هذا تيبدا من 21 حتى غير 20 42 حتى غير الملتيبل ديال هذا 7 14 21 حتى غير اصغر واحد 21 هنا كاين بسهوله بالعكس هنا كاين سهوله كتجبد
هذا بي بي سي ام والبي جي سي. ولكن الا كانت عندك واحد العدد اللي هو كبير بحال الشكل هذا يصعب انك تجبد بسهوله. باغ اكزومبل ناخذ 15 مع 13 ولا ناخذ 15 مع 18. 15 مع 18 ونشوفوا هذا البي جي سي بي بي سي 18 مع 13 نشوفوا شحال غتساوي. سي بون نشوفوا شحال غتساوي. الوغ نديرو ديكومبوزيسيون ديال 15 تنقسموها على 3 كتعطيني 5 تنقسمها على 5 تعطيني 1. دونك 15 3 في 5. نشوفوا 18 تنقسموها على 2 تعطينا 9 نقسموها على 3 تعطينا 3 نعاود نقسموها على 3 تعطيني 1. سي بون هذه كتسمى décomposition en facteur premier. C'est bon, donc tu mets 18. 18 c'est 2 fois 3 puissance 2. Donc nous le PPCN. Le PPCN c'est le produit des facteurs communs et non communs. Il y a une 2, 3 et 5. 3 communs, 5 et 2 n'est pas commun entre les deux. C'est bon les facteurs. Ou qu'on a la grande puissance. Alors la puissance est la puissance 1, puissance 2. Donc puissance 2. Donc il y a 10 في 9 هي 90. 90 هو لو بي بي سي ام ديال 15 مع 18. دونك هادشي لقيتو في طرون كومون عقلتو. وكنعاود نذكروا هادشي باش نعقلوا عليه اللي هو البي جي سي دي والبي بي سي ام. تري بيان. الوغ ندوزو لكم دابا نشوفوا طريقه باش كنجبدو بها البي سي ام. سي اون ميثود بلو براتيك على هذا الميثود هذه اللي غنجبدو بها البي سي ام. بي جي سي البي سي ام ما غنستعملوش بزاف. غنديرو الغوريثم دو كلي. الغوريثم دو كلي. نتعلمو هاد الالغوريثم دو كلي. شنو هو الالغوريثم دو كلي؟ ناخد جوج آلات. عندي واحد ليكزامبل هنايا خديتو من المقرر، ليكزامبل مزيان. نكتب لكم الالغوريثم كيفاش كيتصاوب ياك كيفاش كيتكتب ومن بعد نشرح لكم. شديتي مثلا بغيتي لوبجيكتيف ديالنا هو نجبدو 6468 بغينا نجبدو ليها البي بي سي ام بي جي سي دي باردون ديالنا. شوف طريقه التفكير راه فعاله خدامه 100%، ولكن انت تبقى تستخدم هذا الالغوريثم كليك لان غنستعملوه في حوايج اخرى. غنستعملوه في واحد ليكواسيون ديوفانديين غنقراوها الحصه الجايه ان شاء الله. دونك ضروري هذا الالغوريثم درتو معانا. هادشي ديال رابيل. دونك الالغوريثم ضروري درتو معانا. شنو الالغوريثم؟ كنشدو هادي كبيره بيان سور 6468 ياك ايكال لا ديفيزيون اللي علمتكم البارح. ديفيزيون العادي ديال الابتدائي غتقسم على 1547. انا ماشي كالكليز دونك قسمه غتقدر بالفرعه زائد 280. لو ريست سي بون على 5 الا تقدر دير شي شهر. هادشي اللي تقسموا على هذا 4 بيان سور نفس الخدمه عادي. الطريقه باش كنجبدوها طريقه عاديه كالكاليس. غتقول لي استاذ انا سونسون ما عنديش كالكاليس في الامتحان ما غتحتاجش يكون عندك دي رامب بحال هادو. غنعاونوكم بيان سور ديما كيعاونوكم في الامتحان الوطني كيعطيو دي فالور دي مسائل ولا كانوا دي فالور كبار كيعطيك التفكيك ديالو. زيد ندوزو دابا اش كندير من بعد كناخد هذا اللي قسمت عليه كناخد هذا كنحطوه هنا 1547 تنقسمو على لو ريست 280. شي درت لاحظ معايا في الاول شديت هذا قسمتو على هذا ومن بعد شديت هذا قسمتو على لو ريست ديال العمليه. دونك ملي كنقسمو دابخي الريزولتا هنا كتلقاه مضروب في 5 ولو ريست كاريشيك هو 147. سي بون 147. من بعد شنو ندير هادشي؟ هذا اللي قسمت عليه غندير نفس العمليه معاه سيتادير 280 قسموا على 147 غالبا هنا في واحد وقع في واحد زائد لو ريست غيكون هو هذا القسم بيان سور هو 113 مي. وغنزيد ندير اوبيراسيون اخرى غنشد هذا ونقسمو على هذا نفس العمليه غتعاود تستمر عاوتاني
وتقول لي استاذ الطريقه ديالك انها اصعب واقيلا، لا الطريقه غنخدموا بها حوايج اخرين ضروري خصك تميتيزيها. على 113 حتى هي راه في واحد بيان سور، لو ريست غيكون هنايا تقريبا هو 7 بحساب هادشي 113. سمحوا لي هنايا خطا عندي هادشي 280 قسمت على 147 خرجت ليا 113. دونك 113 نقسموها على غتبقى 14 يمكن 14 صحاح، هي 4 زائد 3 7 113 نو سي با 14 نو بغيتي نتأكد الشباب هادشي خاطر في حساب هادشي مزيان هادشي سي بون. من بعد هنايا هي اللي خرجت 14 و 133 غنعاود نقسمها على 14 غتكون مضروبه في 9 99 9 في 4 هي 36 90 126 وغتمشي ب 7 وغنشد 14 غنقسمها على 7 في جوج ساقط صفر. هذا اي واحد فيكم يقدر يصوب هذا الالغوريزم، ضروري هذا الالغوريزم ضروري خصو تعرف، ضروري خصو تعرف. ما تقولش لي استاذ دا هكا جاتني طريقه تفكيك ساهله الا غندير هذه الطريقه ديال التفكيك، ضروري خصك دير لابور حنا غنخدمو به واحد السؤال رسمي في الامتحان الوطني اللي هو ليكواسيون ديال فونتين. الوغ سبق معايا الله يبارك توقفات القسمه ياك سيدي توقفات القسمه. لاحظ معايا شنو هو لو بي جي سي. شوف لي ريست اصغر ريست بوزيتيف نون نول هو هذا. شفتو اصغر ريست بوزيتيف نون نول هو هذا. دونك هذا هو لو بي جي سي دابخي لا لوجيك دو كليب. شي كاع قريتو في السيزيام نورمالمون. الوغ هذا هو لو بي جي سي. دونك 6400 هذا 100 و 47 bien sûr égale 7. C'est bon? Est-ce que c'est clair? Donc on va l'algorithme de Clip, l'objectif dialogue, on va déterminer bien sûr le PGCD de nombre. شنو الPGCD شنو هو أصغر عدد موجب غير منعدم. La plus petite nombre positif nombre. Les restes, c'est bon? Très bien. Alors شفنا لكم نديرو شي مثال اخر نديرو بروسه ولا ناخدو المقرر نديرو شي مثال اخر ديال هذا الالغوريزم ديال كليب. ناخدو باغ اكزومبل ناخدو 124 و 60 124 60 سي بون. يلا نديرو بيدينا شحال 124 نقسمتها على 60 جوج في 60 120 غتشد 4 سي بون. غنشد 60 نقسمها على 4 فاش شي طايبه اللي كندير ناخدو هذا نقسمو على هذا 60 نقسمو على هذا نقسمو على 4 بيان سور 4 في 12 4 في 10 40 4 في 12 تجيك هي 8 و 140. Alors نزيدو 4 في 14 14 في 4 هي 56 ياك 16 56 دونك 4 15 هي 60 4 15 هي 60 صافي دونك 4 15 هي 60 زافي. دونك شنو ندير في السي دي؟ شوف لي ريست اللي كاين لو ريست شكون فيهم لي
بوزيتيف نون نو فوق 4 دونك نقولو 124 124. دابا نتوما ملي شفتو هادي طويله قلتو كيفاش غنمشي نقرا كيبان لك كتبان ساهل فوق 4. نديرو مثال اخر مثلا ناخدو 320 البي جي سي ديالها مع باغ اكزومبل مع ناخدو 15 باغ اكزومبل 15. alors شنو نديرو غنجي نديرو 320 ايكال 15 فاش 15 تضرب في 20 تعطيك 15 في 20 غتعطيك اسيدي هي 300 دونك في 21 15 في 21 هي 315 غتشد 5. شوف دابا كنحاول ندير ضوء الكالكليس لان ما عنديش الاساس الكالكليس دونك شنو غنجي ندير غندير 15 هذا مع هذا قسم على 5 هي 5 في 3 زائد 0 دونك البي جي سي دي هو هذا بي جي سي دي هو هذا شفتو بي جي سي دي هو هذا دونك غيولي عندي البي جي سي دي ديال 320 و 15 هو 5 قاسم مشترك سي بون شباب دونك هنايا هي طريقه كنجبدو بها لو بي جي سي دي بسهوله دونك 233 مزيان. الوغ دي طريقه باش كنجبدو البي جي سي دي عن طريق الالغوريثم دو كيت سي بون خصنا نضبطو دونك في هاد الفقره هادي تعرفنا على شنو هو البي جي سي دي شنو هو بي سي ان لي ميثود باش كنجبدو البي جي سي دي بي سي ان لي ميثود كلاسيك وحتى الالغوريثم دو كيت كنجبدو بيه هو البي جي سي دي. شنو هو البي جي سي دي وعلاقته مع الالغوريثم دو كيت tout simplement c'est le plus petit reste positif non nul هو le PGCD من داك الالغوريثم دو كليد سي بون. داك الالغوريثم دو كليد كنوضع عليه علامات عندك علامه كبيره لان هذا خاصنا نتعلموه نقدر نعاودو لكم مره جوج ثلاثه ضروري خصنا نعرفوه ولا نخدموه في حوايج اخرين سي بون. دونك دابا درت عليكم كتبوا شي في السبوره باش نمسح ندوز للدار.